Right. Let's do the math. Our service mission here was supposed to last 31 souls. For redundancy, they sent 68 souls worth of food. That's for 6 people. So for just me, that's going to last 300 souls, which I figure I can stretch to 400 if I ration. So I got to figure out a way to grow 3 years worth of food here on a planet where nothing grows. Luckily, I'm a botanist. Mars will come to fear my botany powers. So, getting to Mars is not going to be easy, and that brings up a really interesting question. How soon will the first humans actually land here? أعتقد لو إنه نبي نعيش في المريخ يجب أن نكون هناك ما أدري وش بالعربي يعني مسكن صح؟ مستوطن يكون يعني نفترض إنه كأنه بيت خلينا نقول ويكون جوته الوسائل اللي نقدر نتنفس في موية في طريقة إنه نزرع هذه الأشياء. يجب أن كل هذه الأشياء توصل للمريخ قبل ما إحنا نروح عن طريق استخدام الرجال الآلي أو روبوتس روفرز and so forth. فنرسل كل هذه الأشياء تنبني وتسوي كل هذه الأشياء. قد ممكن نرسل 3D printing to print عشان 3D printing اللي هي طباعة ثلاثية الأبعاد هذه نرسلها هناك وتبدأ تبني مثلا المساكن وبعدين نحط فيها الهواء علشان نقدر نتنفس بس هذا الهواء لازم نستخدمه وأيضا يكون هناك like recycling اللي هو ما أدري وش بالعربي إعادة وشو تدوير الهواء نتنفس يطلع ثاني أكسيد الكربون نجيبه ويريسايكل علشان يسوي أكسجين مرة ثانية إنه ما حتقعد تشيل تانكات كل شوي هواء فحياخذ وقت هذا علشان ينبني ويكون هناك الإنسان يستطيع أن يعيش. وأول ناس حتوصل على المريخ حنبدأ نعرف هل يقدرون يتحملون المعيشة هناك في هذا المستوطن اللي حنسويه أم لا. لأنه لازم تعرف المشكلة في الذهاب إلى المريخ هي مشكلة وقت وما هي نوع الصاروخ الذي سوف تستخدمه. يعني جزء من التفكير يقول لك والله واحدة طريقة إنه أنا أمشي من الكرة الأرضية وأذهب على طول على المريخ. متى أسويها؟ لما يكون المريخ والكرة الأرضية في أقصر مسافة ما بين بعض وهذه تصير في لازم تحدد قبل إنه أنا حأقلع الصاروخ في هذا الوقت علشان تكون المسافة ما بين الكرة الأرضية والمريخ أقل شيء. طيب كم يأخذك على حسب نوع الصاروخ اللي حتستخدمه. إذا حتستخدم chemical rocket أو الصواريخ التي يعني الكيميائية سواء كانت liquid rockets أو اللي هي حياخذ تقريبا 18 شهر للوصول إلى المريخ. بس لو استخدمت صاروخ نووي والتي أنا اشتغلت مع ناسا فيه يقصر الوقت للذهاب إلى المريخ لما يكون أقصر مسافة ما بين الكرة الأرضية والمريخ إلى 6 شهور إلى 8 شهور للذهاب إلى المريخ. طيب الحين توصل أنت في المريخ ما عجبك الوضع حتبلش لازم تستنى 1 سنة مريخية علشان توصل المسافة قصيرة عشان تبدأ ترجع للكرة الأرضية. فقبل ما ترسل شخص لازم تتأكد إنه يستطيع أن يعيش سنة مريخية كاملة عشان لو لا قدر الله صار شيء إنه ما حيموتون. فهذا شيء ضروري الاهتمام فيه. طريقة أخرى يقول لك لا أنا إيش أسوي؟ أحط مستوطنات وتكنولوجيا وصواريخ في القمر وأستخدمه كنقطة ترانزيت للذهاب إلى المريخ ويكون مثلا الواحد يذهب إلى القمر يأخذ 3 أيام وقيد روح من القمر ويصير نروح هناك ومن هناك نروح على المريخ. The hell is he thinking right now? I'm definitely gonna die up here if I have to listen to any more god-awful disco music. My God, Commander Lewis, couldn't you have packed anything from this century? Think about this for a minute. Food, shelter, clothing, water, oxygen. We can do this.
We really can. But it's still a little complicated and a little difficult. So that leads to the next big, really big step in living the good life on Mars, and that's terraforming the planet, making it more like Earth, re-engineering an entire planet. That sounds like a lot of hubris, but the truth is that the technology to do everything on بس تقدر ايش تخلي احنا نبني اشياء للتعايش مع الكوكب نفسه، يعني تصير عاصفات رمليه كثيره في المريخ، كيف حتتعايش معها؟ حتشوف كم سرعه الهواء هذا عاصفه كم سرعه العاصفه، وحنكتشف كم سرعتها، كيف قوتها، وهل فيها اشياء كبيره يمكن تخبطنا ولا لا، ونقدر نبني البيوت اللي حنسويها ولا المستوطنات هذه نبنيها انها تتحمل هذا الشيء. بالعكس يصير نكتشف هل في نكتشف المريخ كاملا، نشوف وش عنده اشياء نقدر نستخدمها للعلم وتطوير العلوم، ايش المواد الموجوده، كل هذه الاشياء نقدر نكتشفها لو في شخص موجود هناك ويسوي تحليلات دائمه، ويعني نكتشف هل كان في هناك كائنات عايشه هناك وعلا. فيكون حلو، بس ما حيصير بيوم وليله. اولا حيكلف كثير عشان نوصل، لانه الشيء الوحيد اللي وصلناه الى المريخ هي الروبوتات اللي هي the rovers، صح ولا لا؟ وايضا رسلنا كم شيء على مدار المريخ، ولكن الانسان لسه ما وصل، ونبي نوصل، وحياخذ وقت على بال زي ما قلت لك لازم نبني هذه الاشياء، نتاكد انه يستطيع ان يتعايش في هذا الموضوع لمده سنه مريخيه كامله. هل حيصير؟ باذن الله. انا دائما اقول ما في شيء مستحيل، ما دام العلم موجود حنروح باذن الله. But what would you do there? How would you live? It's going to be the same as it is on Earth. Somebody's going to start a restaurant. Somebody's going to build an iron foundry. Someone will make documentary movies of Mars and sell them on Earth. Some idiot will start a reality TV show. There will be software companies. There will be hotels. There will be bars. This much is certain. It will be the most disruptive event in our lifetimes, and I think it will be the most inspiring. Ask any 10-year-old girl if she wants to go to Mars. Children who are now in elementary school are going to choose to live there. Remember when we landed humans on the moon? When that happened, people looked at each other and said, if we can do this, we can do anything. What are they going to think when we actually form a colony on Mars? Most importantly, it will make us a spacefaring species. And that means humans will survive no matter what happens on Earth. We will never be the last of our kind. Thank you.